يقول لك رشاقه. هي الرشاقه شلون صايرة؟ بس باع الشغلة هاي. هاي عيني، هاي الوضعية شنو؟ هذا شيش كباب هيك يتخلى هنا. مو شو اخليه يعني، شو اخليه؟ بصل بالليل مو زين، مو زين بالبصل. ها شنو ماكل بصل ماكل؟ يلا شوي بس طماطم شوي. يمه وشوي الريحان والنعناع. اوف اوف. ليش الساعة مصطفى؟ ليش الساعة؟ ليش الساعة؟ الساعة 11. الساعة 11. يلا عيني شلون منسف يابا؟ الساعة 11 وين المشاوي؟ تعال قربت، تعال تعال شوف التكه، شوف الحلقوم شلونه، وشوف الكباب الدجاج، وها شوي شنو؟ ها شوي حموضه. اوف يابا يابا، يمه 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 يمه. اي اهم شيء الحموضة، اهم شيء شنو؟ اسمع عليه، الكباب شنو؟ الكباب يصير لحم ابيض، باللحم ابيض ويتفلس يعني غنم عراق خالص. يلا مصطفى حلقوم سيد، حلقوم. موضوع الدايت بس الكباب ما تتقاوم. وهذا المنسف يلا تفضل على عشاكم، يلا عيوني الف عافية. هذا ولد صاحبي ابو محمد، قلت عم راح اصور، راح اكل ترى من عنده شيش، لان جماعته بالموكب اشتهوا المنسف السيد باسل. شرفتوني.